أنا بدأت قناة على اليوتيوب دلوقتي والحمد لله ماشية كويس جدا، بس خايف وقت المراجعة ما تتقبلش. طيب أعمل إيه وأتأكد إزاي؟ إيه اللي بيتراجع في القناة وإيه أهم النقط اللي المفروض أخلي بالي منها قبل المراجعة؟ إيه المحتويات المرفوضة على اليوتيوب في المراجعة؟ طيب لو قناتي اترفضت في المراجعة أعمل إيه؟ ولو كان عليها تفاعل كبير أنا كده خلاص خسرت كل حاجة؟ طيب أنا ممكن أقول لك إن قناتك عبارة عن أفلام ومسلسلات ومحتوى منسوخ عشان كده اترفضت. هترد عليا الرد البسيط خالص، ما في قنوات كتيرة بتعمل كده. طيب ازاي القنوات دي بتعمل ده وازاي القنوات دي ما اتقفلتش؟ فيديو شامل جمعت فيه كل اسئلتكم عشان ان شاء الله تستفيد اكبر استفادة، واقسام الفيديو هتكون موجودة في صندوق الوصف عشان تروح للقسم اللي انت عايزه بدون ما تضيع وقتك. وهقول لك الخلاصة في اخر الفيديو عشان ما توجعش دماغك بموضوع ارشادات المنتدى والمخالفات وحقوق الملكية والكلام ده. انترو سريع وهندخل في الشرح على طول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بيكم. لو أول مرة تشوفني أنا أحمد ممدوح، والقناة بتهتم بتطوير مهاراتك في صناعة المحتوى عشان يكون عندك بيزنس أونلاين. لو مهتم بالمجال ده ممكن تشوف الفيديوهات اللي موجودة في القناة، وإن شاء الله تشترك معانا لو عجبك المحتوى. بالمناسبة كورس صناعة محتوى مقبول بالذكاء الاصطناعي أصبح جاهز. لو مهتم تاخد خصم كبير وقت الإطلاق سجل في النموذج اللي موجود في صندوق الوصف. من خبرة سنين ومراجعة وتطوير قنوات، معظم المحتويات اللي هقول لك عليها دي مرفوضة بنسبة كبيرة. يعني ممكن القناة تكون شغالة وعليها تفاعل، وقت المراجعة من اليوتيوب لتحقيق الربح القناة تترفض. للي ما يعرفش موضوع شروط الربح من اليوتيوب، ان انت المفروض تحقق 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة علنية في اخر 12 شهر، وكمان قناتك يكون عليها التحقق بخطوتين متفعلة، وما يكونش عندك مخالفات لإرشادات منتدى اليوتيوب أثناء تقديم القناة للمراجعة، لأن المخالفة بتقعد 3 شهور وبعد كده بتتشال من على القناة بتاعتك. يعني مؤخرا غيروا شوية في السياسات، هبقى اسيب لك روابط عشان تقدر تفهم الموضوع بشكل مفصل. وممكن كمان ما تكونش محتاج ان انت تحقق ال 4000 ساعة علنية في آخر 12 شهر لو انت حققت 10 مليون مشاهدة في آخر 90 يوم على الفيديوهات القصيرة، زائد ال 1000 مشترك اللي هم ثابتين في الحالتين. بالمناسبة قولوا لي ايه محتواكم عشان حابب اعرف اكتر عنكم، وايه اكتر حاجة صعبة بتواجهوها اثناء صناعة المحتوى. ايه بقى موضوع القنوات الغير مقبولة؟ القنوات دي ممكن تشتغل عادي جدا وترفع فيديوهات والدنيا تمام ويحصل تفاعل، واثناء تقديم القناة للمراجعة لليوتيوب بيتم رفض القناة. طيب ليه بيتم رفض القناة؟ لأنها لا تتبع إرشادات منتدى اليوتيوب، وأحيانا ممكن يكون عليها مخالفات حقوق ملكية، لكن أصحاب المخالفات دي ما فكروش إن هم يبلغوا عن القناة دي. طيب إيه أكتر محتويات بتترفض على اليوتيوب وليه اليوتيوب بيرفضها؟ عشان نفهم خلينا نعرف إن أي محتوى من المحتويات اللي هنتكلم عليها دلوقتي هي على سبيل المثال وليس الحصر، لأن طبعا المحتويات كتيرة جدا. وفي حاجة مهمة جدا، إن اليوتيوب بيرفض المحتويات دي لأن هي ما بتتبعش إرشادات منتدى اليوتيوب، اللي هو عايزك انت تكون صانع محتوى، بمعنى ان انت مش ناقل محتوى بتجيب محتوى زي ما هو وتحطه على القناة بتاعتك او تقطع منه او تاخد ملخصات كورة. كل الكلام ده مرفوض، وهنعرف المحتويات دي ان شاء الله بالتفصيل خطوة خطوة دلوقتي. طيب اول محتوى بالنسبة لنا محتوى ملخصات الكورة. ما تحاولش تتعب نفسك في المحتوى ده، لان مهما عملت قناتك هتتقفل، وفي ناس وصلت ل 700,000 و 800,000 مشترك وقنواتهم اتقفلت. فانت ما توجعش دماغك خالص بالموضوع ده، لان انت حتى لو عديت من اليوتيوب فاصحاب محتويات الكوره مش هيسيبوك في حالك وهيبداوا يبلغوا على القناه بتاعتك. فابعد تماما عن الموضوع ده، وصدقني هتضيع وقتك. لو انت محتواك كوره شوف محتوى تاني اعمله بنفسك افضل بكتير. المحتوى اللي بعد كده محتوى الرياكت، لو عملته بدون ظهور او ان انت حطيت فيديو ثابت ليك في كل الرياكت اللي انت بتعمله، فانت كده ما اضفتش اي قيمه للمحتوى بتاعك، وبالتالي اليوتيوب هيرفضه. ومحتويات الرياكت بنسبه 50% تتقبل 50% تترفض. فلو تعرف تعمل محتوى تاني افضل بكتير من انت تعمل رياكت، لان حتى لو صاحب القناه الاصلي بلغ عنك واليوتيوب شاف ان هو عنده حق، ممكن يجي لك مخالفه على القناه بتاعتك او على الفيديو اللي هو بلغ عنه. اكتر سؤال بتسأله تقريبا بشكل يومي محتوى القرآن. من الشيء الجميل ان احنا نقدم قرآن في القنوات بتاعتنا وننشر القرآن، ودي حاجة جميلة، لكن المشكلة ان ده محتوى مكرر، محتوى معاد استخدامه بدون اضافة قيمة، وبالتالي اليوتيوب بيرفضه. وطبعا اصحاب الحقوق كمان ممكن يخالفوا القناة بتاعتك، اللي هم القراء اصحاب الصور اللي انت بتحطها عندك في القناة. طبعا عندهم حقوق وممكن يبلغوا عن القناة بتاعتك. ولو قناتك ما حصلش فيها اي مشكلة وقت تقديم القناة
المراجعه صدقني بنسبه كبيره جدا هتترفض، فما تضيعش وقتك في الموضوع ده. ممكن تعمل الموضوع ده لوجه الله، مفيش فيه اي مشكله، لكن ما تكونش داخل عايز ارباح من اليوتيوب بنشر القران، لان فعلا كتير جدا قنوات اترفضت ودايما بيبعتوا لي بشكل يومي نعمل ايه. للاسف مفيش حل انت تعمل قناه تانية، لان خلاص كل الساعات والمجهود والشغل اللي انت عملته راح. القنوات اللي بتحث على الحقد والكراهيه والاديان كل الكلام ده انساه تماما وابعد عنه، لانه فعلا في مشاكل كتيره مع اليوتيوب وبيحذفوا دايما الفيديوهات اللي بيشوفوها بالمنظر ده حتى لو شكوا فيها، وان كان الفيديو حتى ممكن ما يكونش له علاقه بالموضوع ده، لكن لو شكوا بيحذفوا الفيديو تماما. القنوات اللي بتشرح البرامج المهكره، يعني البرامج اللي هي مدفوعه وانت تقدر تجيبها بشكل مجاني، او التطبيقات المهكره، نفس الكلام، كل الكلام ده مرفوض تماما على اليوتيوب، وما تحاولش تضيع وقتك في الموضوع ده خالص. طبعا لو انتحلت شخصيه اي حد مشهور بالسلامة قناتك هتتقفل يمكن من تاني يوم، بعد ما هو طبعا هيبلغ، او حتى ناس كتيرة هتبلغ على الفيديوهات بتاعتك، وبالتالي قناتك هتتقفل. قنوات التعليقات وتبادل الاشتراكات، وحتى لو عندك انت في التعليقات عندك في قناتك تبادل اشتراكات لازم تحذفها، لان ممكن اليوتيوب يعمل مشكلة في القناة بتاعتك بسبب الموضوع ده، لان انت مسؤولية كاملة عن التعليقات على الفيديوهات بتاعتك. فسيبك من موضوع الدعم والتبادل الاشتراكات والكلام الفاضي اللي مش هيوديك في اي مكان. حاجة برضو مهمة لازم اذكرها، اوعى تشرح ازاي تنزل فيديو من اليوتيوب، مع ان كل الناس عارفه، لكن اليوتيوب ما بيحبش الموضوع ده. وانا خدت مخالفه عن الموضوع ده من حوالي سنه وما كنتش واخد بالي خالص من الفيديو، كان قديم واليوتيوب حذف الفيديو وحط لي مخالفه على القناه. طبعا محتويات حالات الواتس وتجميع الفيديوهات من السوشيال ميديا، اليوتيوب ذاكر الحاجات دي كلها نصا، وحاسب لكم الكلام ده في صندوق الوصف، الروابط اللي لها علاقه باللي احنا بنتكلم فيه دلوقتي. كل الكلام ده ما بينفعش. لو بتجمع فيديوهات من السوشيال ميديا وبتتكلم عليها او بتعمل عليها رياكت مفيش مشكله، لكن لو حطيتها زي ما هي فانت كده محتوى معاد استخدامه بدون اضافه قيمه، مش هيقبل في المراجعه. استنى لسه القائمه طويله، معلش كمل معايا، بس فعلا الفيديو مفيد. محتوى المطر واصوات النوم والموسيقى والاسترخاء، كل الكلام ده دلوقتي ما بقاش مقبول. في قنوات شغاله فعلا دلوقتي، لكن اي شيء انت بتستخدمه وبيكون سهل الانتاج على اليوتيوب دلوقتي بيرفضه. فما تضيعش وقتك في الكلام ده، لان فعلا من الصعب جدا القنوات دي تتقبل. لو عايز الكلام ده يتقبل يبقى روح اشتري الموسيقى وكمان الفيديوهات والصور اللي انت بتحطها، وفي الحاله دي لو اليوتيوب رفض المحتوى بتاعك ممكن تقول له انا صاحب الحقوق لكل الحاجات اللي انا بحطها دي، لكن لو استخدمت المجاني مش هيبقى مقبول. خد المفاجأة الجاية دي، قنوات التسويق بالعمولة اللي هي فقط شغالة للتسويق بالعمولة، مع العلم ان انا دايما بقول لك ان انت ممكن تحسن دخلك لو انت حطيت روابط تسويق بالعمولة تحت الفيديوهات بتاعتك، لكن تحطها ضمن المحتوى بتاعك، ما يكونش الفيديو كله بيتكلم على منتج وبيوجه الناس على رابط خارج اليوتيوب ما بيحبش الموضوع ده. وفي اصحاب قنوات بعتوا لي بعد ما وصلوا لارقام جيدة جدا في التسويق بالعمولة قنواتهم اتقفلت، لان فيديوهاتهم فقط بتتكلم على المنتج وبتقول للناس على طول روح على الرابط، مفيش اي محتوى موجود في الفيديو. حطيت كلمات مفتاحيه مضلله، يعني انت حطيت اسامي يوتيوبرز مشهورين في الكلمات المفتاحيه بتاعتك، فده برضو ممكن يعرضك لان قناتك تترفض. طبعا من المحتويات المرفوضه تماما واللي ما تفكرش فيها محتوى الاغاني المشهوره او حتى غير المشهوره. اي اغنيه او موسيقى انت مالكش اي حقوق عليها ما تستخدمهاش في اليوتيوب اصلا، وانت بترفع الاغنيه هتلاقي يجيب لك عليها تشيك ويقول لك دي فيها حقوق ملكيه او عليها كونتنت اي دي، فما توجعش دماغك في الموضوع ده. وهقول لك بعد شويه الناس اللي بترفع اغاني بترفعها ازاي، لكن انا مش عايزك تعمل ده، انا عايزك تعمل محتوى بنفسك. طبعا قنوات الافلام والمسلسلات وكل الكلام ده ما بينفعش، حتى لو انت بتصور فيلم بنفسك او مسلسل او حفله، الكلام ده مذكور نصا في اليوتيوب، انا ما بجيبوش من عندي، كل الكلام ده مرفوض على اليوتيوب، فما توجعش دماغك في الموضوع ده. وعايز اقول لك ان انت تنفع تعمل قناه خاصه بالافلام لو انت بتتكلم على مشاكل في الافلام او بتحلل او انت بتحكي الفيلم بنفسك، كل الكلام ده مقبول على اليوتيوب، لكن ما ينفعش ان انت تجيب الحاجه زي ما هي وتحطها عندك في قناتك. محتوى الروتين والايحاءات الجنسيه والكلام الفاضي ده كل ده غير مقبول على اليوتيوب، ما تضيعش وقتك فيه تماما. محتوى الجيمز الالعاب، لو انت بتصور نفسك فقط وما بتعملش اي حاجه، لا بتعمل مونتاج ولا بتتكلم ولا بتضيف اي حاجه، فقط ان انت بتصور نفسك وانت بتلعب، وكمان انت مش مميز بتلعب وعمال تقع ومش عارف تمشي ولا تروح ولا تيجي، كل الكلام ده بيبقى مرفوض على اليوتيوب. عشان ما تضيعش وقتك لازم تعمل مونتاج في المحتوى ده، لازم تتكلم، لازم يبقى فيه تفاعل. المهم ان اليوتيوب بيدور ان انت ما
تكونش مصور بس اللعبه وحاططها عندك على القناه، لا في تفاعل انت بتعمله. وخلي بالك من حقوق الملكيه لاصحاب الالعاب دي، لان في بعض الناس بعتوا لي جالهم مخالفه لان هو بيصور لعبه معينه والشركه المصنعه للعبه مش سامحه بده. فانت تعرف ده ازاي؟ للاسف مفيش طريقه غير انت تراسل الشركه نفسها وتقول لهم انا هلعب باللعبه دي واصورها على اليوتيوب، هل مقبول ولا لا؟ وخد منهم رد وخليه عندك عشان لا قدر الله لو جه مخالفه تقدر ان انت تتصرف فيها. طبعا من المحتويات الغير مقبوله ان انت بتحط صور وكتابات وموسيقى وما بتتكلمش خالص في الفيديو وما بتظهرش، ده غير مقبول خالص على اليوتيوب وذاكرها نصا في ارشادات منتدى اليوتيوب. طيب لو انت بتتكلم لكن حاطط صور، المحتوى ده مقبول مفيش فيه مشكله، لكن اليوتيوب حسب رايه وحسب التفاعل اللي موجود على القناه، فحاول لو حطيت صور ان انت تحركها في الفيديو عن طريق برنامج المونتاج عشان يبقى شكلها زي الفيديو. خد المفاجأة الجامدة دي، محتوى الذكاء الاصطناعي غير مقبول على اليوتيوب لو ما بيقدمش قيمة للمشاهد. بمعنى ايه؟ انت صانع حاجة وحاططها وخلاص ملهاش اي معنى، ما اضافتش شيء، مفيش محتوى، اليوتيوب ما بيقبلش المحتوى ده. لكن لو اشتغلت بصوت الذكاء الاصطناعي وعملت حتى فيديوهات بالذكاء الاصطناعي بس في النهاية في محتوى، في اضافة، المشاهد تفاعل مع الفيديو، في الحالة دي المحتوى ده مقبول. انا عارف ان انت عايز تعمل لايك وتشترك بس انت نسيت، حبيت بس افكرك. ايه بقى اللي بيتراجع في قناتك عشان انت تبقى عارف وانت شغال على اليوتيوب ايه اللي ممكن يتراجع في قناتك؟ اول حاجه موضوع المحتوى بتاعك، يعني انت محتواك عباره عن ايه؟ هل في مجال محدد ولا مجموعه مجالات متعدده وكبيره جدا؟ اليوتيوب ما بيحبش الموضوع ده، وكمان عايز اقول لك ان ده ضد خوارزميات اليوتيوب، فانت لازم يكون عندك مجال واضح ومحدد في القناه بتاعتك. تاني حاجه، اشهر الفيديوهات اللي موجوده عندك في القناه، يعني اكتر مشاهدات واكتر ساعات بيبدا يشوفها ويشوف الوصف بتاعها ويشوف الفيديو هل انت صانعه بنفسك ولا انت جايبه ومجمعه من مكان، وبناء عليه بيبدا يقرر اذا كانت القناه مقبوله ولا مش مقبوله. من ضمن الحاجات المهمه برضو ان هو بيشوف المشاهدات بتاعتك جايه منين ومصدرها، ولو انت شاري الساعات فبنسبه كبيره قناتك ممكن تترفض، فتاخد بالك جدا من موضوع شراء الساعات. برضو بيبص على الصوره المصغره بتاعتك والعنوان والوصف ويشوف هل انت واخدهم من مكان تاني، هل هم مضللين، هل الوصف بتاعك انت حاطط كلمات كتيره تحت بعض وده مش مكان الكلمات دي، الكلمات دي تحطها في الكلمات المفتاحيه في مكانها الصحيح، هل بتتبع ارشادات منتدى اليوتيوب ولا الفيديوهات بتاعتك فيها حقد وكراهيه وفيها دم وضرب وكلام خطر، والكلام ده كله بناء عليه بيقرر اذا كانت قناتك تتقبل ولا لا. طيب انت كملت ال1000 مشترك وال4000 ساعه مشاهده ورايح تقدم القناه للمراجعه، تعمل ايه قبل ما تقدم القناه للمراجعه؟ احذف اي صوره مصغره انت واخدها من جوجل بدون تعديل، رقم واحد كده، عشان دي بتعمل مشكله كبيره في القناه. شوف الوصف بتاعك، الكلمات المفتاحيه، العناوين، هل فيها اي شيء مضلل، هل انت حاطط كلمات تحت بعض في الوصف، شيل كل الكلام ده، وهل الكلمات اللي انت استخدمتها في العنوان والوصف والكلمات المفتاحيه لها علاقه بالفيديو بتاعك ولا انت جايبها عشان خاطر بس تجيب بيها مشاهدات. طيب ممكن تقول لي ان الكلمات المفتاحيه لو انا حطيتها في الوصف بتجيب لي مشاهدات. طب انت دلوقتي عندك الشات جي بي تي، ممكن تدي له 10 كلمات مفتاحيه وتقول له اكتب لي جمل متصله عشان احطها في الوصف من الكلمات دي، هيحطهم لك في جمل والدنيا تمام، ويبقى انت اديت نفس الغرض بدون ما يكون عندك مشاكل على اليوتيوب. طيب بص على فيديوهاتك كده واحذف اي فيديو انت شاكك فيه او انت واخده من حد تاني او انت ما صنعتوش بنفسك عشان تبقى في الامان. انا عارف ان ده طبعا اكيد هيحذف الساعات وممكن يأثر عليك، بس ده افضل من ان القناة تترفض. نصيحة، ابعد عن شراء الساعات، هتدخلك في دوامة كبيرة وما فيش منها اي فايدة، هتدفع فلوس على الفاضي صدقني. والحاجة التانية المتصفح الخفي، ان انت تبدأ تفتح اكتر من جوجل كروم وتبدأ تشوف لنفسك ويكون عندك 20 حساب جوجل. في ناس بتعمل كده والساعات فعلا بتتحسب، بس في الاخر صدقني بتنهي القناه تماما، وفي الغالب برضه بتترفض اثناء المراجعه. والفي بي ان اللي هو فيرتشوال برايفت نتورك اللي هو بيخليك كانك في دوله تانية عشان خاطر تشوف فيديوهاتك فيجي لك ارباح اكتر لو انت بتشوف من دوله اجنبيه. صدقني كل الكلام ده مش هيفيدك باي شيء. طيب لا قدر الله قناتك اترفضت، بتعمل ايه؟ انت بترجع تشوف السبب بتاع الرفض في القناة ايه، وممكن تستشير حد لو انت مش عارف، وتحاول تعدل شوية في القناة بتاعتك، تحذف كام فيديو كده وتضيف كام محتوى خاص بيك، وبعد كده تقدم القناة تاني. وطبعا دلوقتي بعد التحديثات انت اصبح عندك امكانية تقدم القناة بعد شهر، ولو اترفضت تاني فانت بيبقى عندك امكانية تقدم بعد 90 يوم. فخد بالك وركز على المشاكل اللي موجودة في قناتك، ولو عندك مشكلة ان المحتوى اللي انت بتعمله ده مش بتاعك، ابدأ احذف المحتوى ده تدريجي، يعني احذف لك فيديوهين 3 وبعد كده اعمل فيديوهين 3 عشان خاطر ما توقعش القناة تماما وساعاتك كلها تنتهي. خلي الموضوع تدريجي وخد وقتك وما تستعجلش، لان فعلا الخطوة دي ممكن تكون
صعبة. طيب لا قدر الله قدمت القناة أكتر من مرة وما حصلش موافقة، خلاص كده أنت كل حاجة راحت؟ لا طبعا ما راحتش. تتعلم الطرق اللي تحقق منها أرباح على اليوتيوب بدون ما تحقق الشروط، وده مشروح في كورس 10 اكس يوتيوب بسعر مغري جدا، هتلاقيه في صندوق الوصف. في أكتر من 20 طريقة للربح من اليوتيوب بدون ما تكون قناتك اتقبلت. خلينا اديلك مثال بسيط كده. انت عندك قناة العاب، والقناة دي لما قدمتها للمراجعة القناة دي اترفضت مرة واثنين وثلاثة، وكان عليها تفاعل القناة، لكن للأسف انت ما استفدتش بيها اي شيء وما فيهاش ارباح. طيب انت ممكن تعمل ايه؟ انت دلوقتي عندك الجمهور بتاعك مهتم بالالعاب، فانت ممكن تجيب بعض المنتجات من امازون ومن نون ومن جوميا ومن اكتر من شركة، وتبدأ تراجع المنتجات دي وتتكلم عنها، او حتى لو ما اشتريتهاش خالص ممكن تعرضها في القناة عندك وتحط روابط التسويق بالعمولة في صندوق الوصف. والكلام ده انا بعمله شخصيا وبعمله مع اكتر من شخص انا بدربهم، وبالتالي انت كده بدل ما تكون فقدت تماما القناة بتاعتك انت حولتها لمصدر ربحي رائع جدا بناء على المجهود اللي انت عملته في السنين اللي فاتت. وسيبك من موضوع ارباح اليوتيوب، لان فعلا في طرق كتيرة تقدر تعمل منها ارباح من اليوتيوب بدون موضوع الاعلانات. السؤال المهم واللي انت عايز تعرف الاجابه بتاعته، ليه في قنوات شغاله لحد دلوقتي بتعمل المحتويات اللي اتكلمنا عليها لكن اليوتيوب ما قفلهاش؟ خلينا اسالك سؤال وهو الاجابه على سؤالك: هل كل الحراميه موجودين في السجن ولا في ناس موجودين بره؟ طبعا من الطبيعي ان اليوتيوب مش هيقدر يقفل كل القنوات، لان ده طبعا هو شغال بالروبوت وبيحاول على قد ما يقدر، لكن في ناس بتعدي، وفي قنوات كمان قديمه اليوتيوب بيربح منها، فاصبح ان هو خلاص سايبها ادام ما بيجيلوش منها مشاكل وهو بيربح منها، لكن هو مش عايز قنوات جديده تكون بتعمل نفس المحتويات دي. وكمان بالنسبه لمحتوى القرآن، الناس اللي رفعت القرآن في البدايه خالص دي في الغالب لو ده ما كانش عليه حقوق فاصبحوا هم اصحاب الحقوق، فاي حد هيرفع نفس الصوت تاني هيبقى محتوى معاد استخدامه بدون اضافه قيمه، لان هو موجود على اليوتيوب واليوتيوب شايفه في قنوات تانية، وبالتالي اصبح اللي عمل خلاص، لكن انت مش هتقدر تعمل بعدهم محتوى قرآن. بالنسبة لمحتويات الموسيقى والأغاني، في ناس بتعمل ريميكسات وبتدخل بطرق معينة تلعب في التون بتاع الصوت، بس الكلام ده عايز ناس محترفة، فمش عايزك تضيع وقتك في حتة هتكون صعبة جدا عليك والغلطة فيها بفورة. ممكن كمان القنوات دي تكون تحت بارتنرشيب، اللي هو بيكون شريك مع اليوتيوب، بيكون تحته عدد كبير من القنوات وبيشتري حقوق لبعض المقاطع دي فهم يقدروا يستخدموها، فانت ما توجعش دماغك في القصة دي عشان ما تضيعش وقتك. الخلاصة في الموضوع، بلاش تعمل ناصح على اليوتيوب، حاول تعمل محتوى فعلا بتتعب فيه، واي محتوى تقدر تعمله بعدد كبير جدا بدون ما تعمل مجهود وتنشره عندك على القناه صدقني هيكون صعب جدا ان هو يتقبل، فما تضيعش وقتك فيه. واللي عايز اقول لك عليه، اتبع تعاليم دينك مهما كان دينك، فاي دين ما بيقولكش تسرق محتوى غيرك وتاخد مجهود غيرك، اعمل حاجتك بنفسك وصدقني هترتاح على اليوتيوب. وبس كده، لو وصلت معايا لحد هنا فانت بطل الابطال. اكتب لي في صندوق الوصف انا بطل الابطال، وقول لي نفسك تشوف ايه الفيديو اللي جاي. سلام.